باسعياثة خكمة وهو بركية بغداد ومعززة تشمشياثة وسنيقوياثة بني أثرة وسنتت قطاعاثة خلماناية كد بقيامة إلى هو بركية بغداد تسلمتا ومهادرتة وزيروثة خلمانة من سامة قما يدرادياثة عرساثة ومن ياني إلى 34 رادياثة من شرشة أمة وأربي وآها الفتصورات خكمة قوم ديتا بغداد 140 سيارة إسعاف. اليوم نسلم الوجبة الأولى إلى وزارة الصحة، وهي سيارات تحتوي على أجهزة ومن أحدث الموديلات، وإن شاء الله الوجبات اللاحقة ستكون أيضا آخر الموديلات 2025. هذه ضمن جهود محافظة بغداد في دعم القطاع الصحي وسد احتياجاته، جزء من احتياجاته. كما تعلم أن وزارة الصحة أيضا هي مضطلعة في سد الاحتياجات المتبقية، لكن احنا في محافظة بغداد والحكومة المحلية في بغداد إدراكا منا لأهمية القطاع الصحي وأهمية تقديم خدمة متطورة حديثة ذات جودة عالية مستجيبة لاحتياجات المواطنين مكانيا وزمانيا. بالبداية أشكر قناة العراقية على الاستضافة. اسمي وليد بهنام يوسف، المدير التنفيذي لشركة ديراس عالمية، الشركة المجهزة لهذا العقد. هذه السيارات هي من عقد مجموع 140 سيارة حديثة بكامل مواصفاتها، الأجهزة الطبية والسيارة نفسها موديل 24، أفضل أنواع السيارات الموجودة من تويوتا. الأجهزة الطبية كلها غربية، أمريكا، كندا، ألمانيا، إيطاليا، إنجلترا حصرا. هذه الأجهزة بمواصفات عالية جدا. كابينة المريض زودناها بكافة الاحتياجات اللي تخص المريض، الإسعاف المريض أثناء الرحلة إلى المستشفى. تتميز هذه السيارة بأنه عندها مواصفات عالية. انطيناها ضمانة 5 سنوات وصيانة 5 سنوات على حساب الشركة. مدة العقد 300 يوم، وإن شاء الله هاي الوجبة الأولى، والوجبة الجاية عن طريق الأيام الجاية، بس راح يختلف الموديل إلى موديل أحدث 25 بنفس المواصفات. التجهيزات الخاصة بتاعها طبعا صار اختيار لجنة فنية من وزارة الصحة ومحافظة بغداد، لجنة مشتركة احنا قدمنا لهم مقترحات الأفضل أجهزة موجودة بالعالم. احنا نلتزم بالمعايير الدولية لإنتاج سيارة الإسعاف، تجهيز سيارة الإسعاف بكل ما يخص من مواصفات وشروط عالمية تلتزم بها كل دول العالم. فهذه السيارة هي حال أي دول العالم، مستوفية كل الشروط الدولية. في التفاتة ليست بالجديدة وليست الأولى ولن تكون الأخيرة للتعاون المثمر والتعاون البناء والتكامل والتعاون بين مختلف مؤسسات الدولة. اليوم يتجلى بأحسن صوره التعاون مع محافظة بغداد، بين محافظة بغداد ووزارة الصحة في دعم قطاع مهم من قطاعات وزارة الصحة، ألا هو الخدمات الطبية والاستجابة السريعة. اليوم السيد المحافظ مع كادر المحافظة المتقدم بادرة حقيقة جميلة وبادرة رائعة تضاف إلى المبادرات وإلى التعاون السابق من خلال بناء المراكز الصحية، مراكز الرعاية الصحية الأولية في المناطق النائية وفي أطراف بغداد، وكذلك التعاون منذ سنوات طويلة في تأهيل المستشفيات، وكانت ذروة التعاون من خلال بناء مستشفيات متطورة، واكتملت هذه المستشفيات الآن مثل ما ذكر السيد المحافظ مستشفى الشعب، مستشفى الفضيلية، ومستشفى الحرية. تقديم الرعاية والدعم للقطاع الصحي، وأيضا أولوية تقديم رعاية صحية وخدمات طبية ذات مستوى عالي للمواطنين. وكما عبر قبل يومين أنه يجب أن ينتهي موضوع ذهاب العراقي للعلاج خارج العراق، لأنه احنا مستشفياتنا اليوم بحمد الله هي التي تنشأ أو التي تؤهل هي تكون موائمة أو موافقة لأحدث المعايير العالمية في تقديم الرعاية الصحية، كما هو في مستشفى الشعب، ولدينا مستشفى الحرية مستقبلا إن شاء الله خلال هذه السنة سيفتتح، ومستشفى الفضيلية. احنا نشكر كل الجهود للذين سبقونا وأبرموا هذا العقد، ونحن اليوم نسلم الوجبة الأولى. كما نشكر الأخوة في وزارة الصحة، ونحن معهم داعمين ومشاركين لهم
في جهودهم لتقديم أفضل الخدمات الطبية والرعاية الصحية للعراقيين وفي بغداد بالذات. شكرا جزيلا. بقيامة إله بركية بغداد بأني تشمشياثة كل بنياثة بغداد وبريشائيث بنياثة بوش سنيقة إلى البثورات خكمة وأني رادياثة عرصاثة وسمسمتة بتبيشيه واللي قاباتي أسيا إلى من شوتابوثة ديرالستي وليتا وتقاروثة إمارات وشوتابوثة أدمرسي.